قبل ما نبدأ صلي على النبي. وقصتنا النهاردة عن بنت بكماء بتتجوز جواز إجباري من شاب وسيم قاسي متخلى عنها، فبتتكلم وتتخفى عشان تحاول تتخلص منه، بس هو بيصر انه يعرف هويتها الحقيقية. فيا ترى يعرف ولا لا؟ ده اللي نعرفه. بس لأول مرة تشوفني اشترك في القناة يا زميلي، وما تنساش اللايك والسبسكرايب والشير. ويلا نبدأ. قبل ما نبدأ صلي على النبي، وما تنسوش اللايك والاشتراك في القناة. حلوين. الجزء بيبدأ مع إينا اللي بتروح لجو بتعرفها في انه بايك سون مخبي سر، بس هي بتفتكر في انه حابب النسخة بتاعته واللي بيكون معاها فيها، وهو مغمى عليها في الانفجار ده. بس انا بتكون مش عايزاه تتخدع علشان العيلة خدعتهم من البداية، وبتيجي ماشية بتتكلم وبتعرفها في ان ده كان قرارها من البداية، ومحدش ضغط عليها ولا هي كانت بديلة لها اصلا، علشان هو ده اللي خلاها كويسة. بس انا بتفرح في انها اتكلمت وانها كانت بتحب صوتها من زمان وما حبتش امها عشان منعتها من الكلام، وبتفرحها بشكل كبير. ومش عارفين مين اللي بعت الوثائق دي، وان اللي عمل كده كان عارف بأمر جوازها بساون وكان عاوز يدمر الوضع. فبايك ساون بيفوق لما النار بتزيد وبياخد الراجل ده وبيحاول يطلعه، بس بيفوق بيعرفه في انه متابعه ولازم يمشي والمكان بينار عليه. فجو بتقلق من كتر الرن عليه، وعشان كده بتتصل على الشرطة عشان تبلغ في انه مفقود. والشرطة بتكون بتحاول تقول ان الموضوع عادي، بس بتقول كل اللي حصل وان يبقى معاهم تهديد وعاوز يعرف اسم جوزها، بس مش بتتكلم خالص وبتقفل في وشه وبتفكر في اسمه الحقيقي كان ايه. فبتفتكر اينا وهي بتقول انها قابلته وقت ما كان 15 سنة، وازاي ما كانتش بتشوفه هو جارها، وبيعرفها في انهم بيعاملوهم وحش عشان ما فيش اي عاطفة ومش عارفين فين ابنهم الحقيقي. فبتروح لبايك وجيم بيتصدموا انها بتتكلم عادي وعايزة تعرف فين ابنهم الحقيقي اللي كانوا مخبيينه، خصوصا انها عاشت معاه 3 سنين وما عرفتش اي حاجه. فيجن بتاكد في ان ساون مجرد بديل فعلا وبتجادله، ومساعدهم بيعرفها في ان ما ينفعش يعملوا بلاغات، وجيم بتعرفها في ان ساون مجرد اداه عشان يستخدموه بس مش اكتر، وبتخليها تمشي ولسه مصدومين انها بتتكلم عادي. فبتيجي ماشيه المساعد ده بيجي وعاوز يعرف هو بتهدد ازاي وبيعرفها معلومات اكتر. فيجو بتمشي وبتفتكر كلامه عن ساون وهو صغير انه عمل عمليه وما عادش بيعرف يميز الالوان خالص، وبتفتكر الشخص اللي بيهدده وانه عارف كل حاجه عنه، وبتشوف الماضي بتاعه انه مش ابنهم الحقيقي اساسا. وبتكون حزينه كتير، وفجاه سانغو بيرن عليها وبتروح جري للمشفى علشان ساون فيها هناك وعمل جراحه، وبتكون قلقانه كتير عليه وبتشوف ان حصل له حاجه غريبه وهو مصاب. فبيفتكر وقت ما سانغو هو اللي راح الراجل ده واللي اسمه سوك وبيعرفه بنفسه، ولما بيكون عاوز منه معلومات عن الاطفال المفقوده بيطرده على طول وبيمشي. وبيتكلم مع يوري على انه عرف مكانه، وفجأة بيلاقي في ان سون راح ليه وبيقرر يروح على طول. فبيدخل لما بيلاقي المكان محروق وبيشوف ان مغمى عليهم هما الاتنين، وبينقذهم وبيطلعهم بره الحريق ده. وبايك سون بيحاول يفوق بس سانغو بيطلعه قبل انفجار المكان بالكامل، وبيفضل عاوز يعرف اسئله كتير عن اللي حصل، وعشان كده بتشكره وتتاسف لانها خبت كتير عنه. والدكتور بيطلع بيطمنهم عليه، وهي بتروح تتابعه لما بيطلع وبتروح معاه وهي حزينه جدا، وسانغو متابعها. فبتبدأ تركز في ساون وشايفة في انه اكيد اتألم وكان خايف وهو وحيد علشان هو كان بيسهر على راحتها وبيساعدها في كل حاجة، وكان بيتمنى ليها تنال الحرية وان كل حاجة تكون كويسة. وبتشوف قد ايه انه بيحبها بشكل كبير، وبتقرر ان ده دورها عشان تحميه حاليا، بس عاوزاه يفوق اهم حاجة وبتبكي. فبنروح ليوري اللي بترن على سانغو بس مش بيرد، وهيوك بيحاول يعرف معلومات عن دار الايتام والاطفال المفقودين دول، وشايفه في انه عاوز يعرف كل حاجة وناوية تدي المصدر، وبتعرفه في ان في توأم. فبنروح للسايكو اللي بيقطع السمك كعادته، بس بيجيله رسالة من الشخص اللي محركه وبيكون هو اللي ولع في المكان، وشايف ان ساون لسه حي وبيتضايق من ده اكتر، بس بيعرفه في انه ما كانش يعرف وبيحذره من انه يعمل حاجة من غير ما يعرفه. فهنا ساون بيكون لسه مغمى عليه بس بيفتكر زمان وقت ما كان بيصطاد السمك مع سوك، وبيروح بيلاقي انه مع بايك الجد الكبير ده ومعاهم الطفل ده، ولما بيكون عاوز يعرف هويته بيروح ياخده ومش عاوز يطلع من البيت خالص وبيخليه مرتبك، بس بيروح يطلع بيلاقي في انهم بيحاولوا يغرقوا الطفل ده وخصوصا الراجل الكبير، وسوك بياخده يدخله جوه، وبيكون خايف جدا من عملية القتل اللي شافها قدامه، وخاف كتير لما بايك الراجل الكبير بيروح يقرب عليه وبيشوفه قدامه وهو مرعوب، وبيعرفه في ان ازاي اتولد الطفل ده في عيلته وما كانش عايزه، بس ده خلاص ما عادش مهم بالنسبه له، ولو يحط شخص مكان حفيده وهو الولد اللي عايزه. وفي شخص حاول انقاذ الشخص ده وبيفتكر كلام جو، بيفوق بيلاقي في انها جنبه وهو لسه بيفوق وبتيجي تمشي بيوقفها، وبيعرفها في انه كان بيسمع صوته وهو نايم، وهي بتطمنه بالفعل. وبتروح تنادي الدكتور وسانغو بيروح يطمن عليه وبيطمنه في ان دي مشفى ابوه ومحدش عارف بيه، بس بيطمنه على الشخص اللي كان معاه وانه لسه حي ولا لا.
فبنروح لجويا بتبكي في الحمام وما صدقت ان ساون يكون لسه عايش، بس سوك بيكون لسه في العناية وما فاقش وبيركز فيه بشكل كبير وعاوز يعرف العلاقة اللي بينهم، وان هو اللي رباه وكان بيدور عليه فترة كبيرة، وان جويا عيلته الوحيدة اللي بيحبها. وبيفضل سانغو عاوز يعرف منه حاجات كتيرة، فساون بيعرفه في ان كل حاجة هتتعرف قريب، بس الاهم عنده هي جو، وبيكون متضايق وبيشكره وبيتأسف له على انه فهمه غلط، وعاوز ان سوك يفوق عشان هو شاهد مهم على القضية اللي بيدور عليها. وبيعرفه ان الشخص المبتز اللي كان طفل زمان حي وكان مفكر في انه ميت، بس طلع في انه حي فعلا. فبنروح لبايك اللي بيشوف الاوراق دي وبتحضر عشان يطلع في المؤتمر الصحفي بتاعه، وشايف ان محدش يعرف بالحادث اللي حصل لساون، بس فجأة بيجيله رسالة وبتفرحه جدا. فبنروح لساون اللي بيفتح فونه وبيلاقي في ان جو بعتت ليه كتير وكانت خايفة عليه كل شوية، وبيشوف انها كانت مرعوبة متأخر عنها علشان هو قايل لها انه مش هتأخر خالص، وبيروح يفحصوه بيعرف انها مشت والحاف انها بتروح البيت وهو بيرن عليها بس مش بترد علشان هي بتكون بتدور على حاجة، وبتفضل تعمل ده لغايه ما بتلاقي الفون اللي كانت بتكلمه منها. فبنروح لبايك اللي بيصور انهم عيله كويسه وبيهتم بزوجته على طول، وبيعرفه في انه بيعمل لابنه نفس وجبه الاسماك دي علشان هو ورثه منه، وبيحاول يبان في انه كويس. بس فجاه هنا بتيجي وقت التصوير وجيم بتتصدم منها، فجيم بتكون ماشيه ورايحه للشرطه عشان تسلمهم الفون ده، وده علشان يتصرف فيه، بس ساون بيجي لها وبتستغرب منه وبياخد منها الفون، وبيجي ياخدها وبيمشي بترفضه علشان هي عارفه كل حاجه حاليا وانه خدعها عشان هو مش ساون. وبرغم كده كانت بتتعاون مع الشخص اللي بيحاول يأذيه، وبتقرر في انها تساعده وتكون معاه وتحميه علشان معاناته دي تقف بقى، وبتبكي. فبيقرب عليها علشان هي ممكن تتأذى وما كانش عاوزة تتدخل في ده علشان مش هيستحمل يشوف فيها اي حاجة وحشة، وبيحضنوا بعض وبيعرفها في انه حتى لو ما كانش ساون فده يهمها في حاجة، فبتنكر علشان اتقبلها وهي بكماء وكان عارف كل حاجة واستحملها، وهي حاليا عرفته وقررت تكون معاه طول الوقت وبيحبوا بعض. فبنروح لإينا اللي بتساعد معاهم وبتتكلم على ساون انه مش شبههم خالص، وبايك بيقول في ان زيه هو صغير وعاوزاه يوريهم صوره، وبتتكلم عن ان ساون اللي عرفته قبل الزفاف وبعده شخصين مختلفين خالص. ولما بتكون هتقول جيم بتيجي وفي شخص بيجي برضه وبيروح يكمل، بس بيلاقي في ان في سمك متقطع موجود وبيترعبه، وجيم بتقرر تروح وتتابع الشخص ده واللي بيحاول يهرب منها باي طريقه، وبيعمل ده بالفعل وهي شايفاه. فبنروح ليوري اللي بتعرف حاجه وبتتصدم وبتروح جاريه لسانغوو وشايف انه مصاب، وبيهربوا سوا وبتاخده عشان ياكله بس بتضحك وبتغرقه، وبيعرفها عن الحريق اللي حصل، وبتكون شايفه في انه بيدور في القضيه بس البرنامج مش عايز يعمل ده. فبايك بيوقف اينا ومش عارف هي بتتصرف كده ليه، فجو بتهتم بساون وعاوزها جنبه لغايه ما ينام وبتنام جنبه، وبيكون هو متابعها في كل مكان بعد ما قلق عليها وانه لو حصل له حاجه تانية بلاش تدور عليه وتستناه هو اللي يجي لها، وعاوز يتخلى عن الاسم ويعيش معاها سعيد وخلاص. وبيحضنوا بعض وبتطمنوا وهي معاه وبتنام وبيهتم بيها وبيبوسها كمان. بس فونو بيرن من سانغوو وبيعرفه في انه سوك فاق، فبيروح يقابله وبتأسف ليه علشان ما كانش المفروض يكون عايش، والحقيقه في انه انقذه وكان نسى كل حاجه بس كان جواه غريزه وحشيه كتير، وبيقرر في انه يكون معاه ويلاقيه ويفضح كل حاجه. فجيم بتروح للبيت ده اللي فيه الصور لبايك الكبير، والسايكو بيجي وبيتصدموا، فالمكتب وكانغ بيعرف بإصابة ساون وبيطمنهم عليه، في حين إن جو بتكون مع سانغوو بيفكرها بوقت اهتمامها بالطفل وإنه عارف وقتها إنها تتكلم، وبيعرفها في إن ساون بيحميها ومش بيخفيها، وبتفتكر كل كلامه وبتفرح في إنه بيحبها. فبتروح له بتجهزه كمان وبيعلمها وبيستعدوا للفعالية النهاردة وبتحضنوا على طول وبيطمنوا بعض. فكانغ بيرن عليه وبيكونوا رايحين ليه كلهم، وبيطلع عشان بلاش يشوفوا يجو وبيتصرفوا انه فريق واحد بقى. فبنروح التحضيرات اللي بتحصل وبيروح يخليها مستعدة عشان هتظهر في اول لقاء وفرحانين انهم يبقوا سوا، فبيروح يطلعوا هما الاتنين وبتروح تترجم كل حاجة، والكل شايف انها كويسة بالفعل، حتى ابوها وبيفضل يتكلم على مناخ وبيكونوا كويسين بالفعل. فهيوك بيرن عليه وبيعرفوا عن توأم اللي مفقود من دار الايتام، وبيعرفوا اي حاجة جديدة، وده بيخليه يروح للجبل اللي موجود هناك، وده علشان يكفر عن ذنبه. فينغي بيروح يروح جو بعد العمل، في حين ان ساون بيوصل هناك وبيركز في الظهور دي، وبيفتكر وقت ما كان صغير وشايف ابوه وهو بيتخلص من الشنطة دي، بس بيجيله فون وفحص معلومات التوأم وبيبعت له وبيصدمه جدا. فساون بيكون بيرن عليه بس يونغي بيكون واخد جو مغمى عليها ومش بيرد عليه خالص، وبيرن على جو مش بترد وبيخاف عليها جدا، علشان كده هونغ هو السايكو. والجزء بيخلص على هنا، فما تنسوش اللايك والاشتراك في القناة وتفعيل الجرس حلوين علشان يوصلكوا الجزء الجاي. تابعونا، سلام.